السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. هنعمل مع بعض النهاردة اسهل واحلى كيكة ممكن تعملوها، تنفع للمدارس وتنفع للفطار وكمان بالليل كده جنب كوباية شاي، بتبقى جميلة قوي، سهلة وما بتاخدش وقت. المقادير اللي معايا 3 من البيض، 3 بيضات، ومعايا معلقة كبيرة من جوز الهند، طبعا اختياري، لو مش عايزين تحطوا جوز الهند مفيش مشكلة. ومعايا مج الا ربع من الزيت. المعيار اللي معايا من الزيت ده مج الا ربع من الكوبايات اللي انا معايره بيها الدقيق. ودي كوبايه الا ربع من النشا، كوبايتين من الدقيق، كوبايه سكر. ومعايا ليمونه بالقشر بتاعها عشان هاخد القشر بتاعها، طبعا بيكنج باودر وفانيليا. وكمان في مج من الحليب او اللبن. هجيب بوله كبيره، هحط فيها البيض، 3 بيضات، واحط معاهم كوبايه السكر، وهضربهم كويس بالمضرب. دي فانيليا لونها اصفر لان دي فانيليا برتقال، فانيليا بطعم البرتقال بتدي طعم حلو جدا. عايزين تعملوها بالفانيليا العاديه مفيش مشكله. هضربه كده ضرب كويس كده بالمضرب لحد ما يبقى عامل كده معايا زي الفوم الابيض كده، علشان ده بيدي نتيجه حلوه جدا في الهشاشان بتاع الكيك. عايزين تضربوها بالمضرب اليدوي عادي مفيش اي مشكله. ودي شويه كده صغيرين جدا من الملح، بيظبط الطعم وبيعادل الطعم كويس جدا. زي ما انتم شايفين بقى القوام بالشكل ده. حطيت كوباية اللبن او الحليب وهقلبه مع البيض والسكر. بصوا حجمه زاد جدا، ده عشان مضروب بالمضرب كويس قوي. طبعا لو هتضربوه بالمضرب اليدوي هيطلع كده برضو، بس هياخد وقت شوية. حطيت اول حاجة النشا، كوباية الا ربع من النشا، وهقلبها كده لحد ما تختفي. وبالراحة كده في التقليب علشان ما تخرجيش الهواء اللي انتي قعدنا نضرب فيه بالمضرب فترة كبيرة، فاخد هوا كتير، فمش عايزين نخرج الهوا كله. حطيت الزيت اللي هو برضو مج الا ربع، وحطيت اول كوباية دقيق. هنخلها كده علشان برضو انك تنخلي الدقيق كده بيدي برضو نتيجة حلوة جدا في الكيكة ويخليها هشة ومش مكتومة. بنقلبه كده بالراحة لحد ما يختفي. نحط بقى الكوباية الدقيق الأخيرة، وهحط بقى المعلقة اللي هي جوز الهند، طبعا ده اختياري، لو مش عايزين تحطوها مفيش مشكلة. هنا هحط البيكنج باودر، واقلب كده بالراحة اثناء ما انا بعمل كده. يا جماعة انا مولعة الفرن علشان يبقى ساخن، درجة حرارة 180. هاخد كده بشر الليمون، بيدي الكيكة، بيخلي طعمها حلو جدا وما بيخليش كمان طعم البيض باين فيها. زي ما انتم شايفين القوام كده لما برفعه لفوق بيعمل علامة على الوش وبتختفي بسرعة. وحطيت معلقة من الخل، دهنت صينية كويس وهنزل عليها الخليط وهدخله الفرن درجة حرارة 180 لحد تاخد لون ذهبي كده من تحت ومن فوق، وما افتحش عليها اثناء التسوية. لما يعدي عليها 25 دقيقة كده ممكن افتح فتحة بسيطة جدا من الفرن واختبرها بخلة. لو طلعت نضيفة من غير اي عجينة عليها خلاص تبقى كده تمام استوت. زي ما انتم شايفين كده طالعة هشة وطرية وجميلة، تنفع قوي قوي في فطار المدارس.
وانا بقطعها كده حاسه ان انا كاني حاطه سكينه في قطعه من السفنج. النشا بتديها قوام خفيف وهش كده، وبتخليها بيضة زي ما انتم شايفين كده، لونها فاتح جدا وارتفاعها كويس، حلوة قوي وخفيفة وزي الفل، طعمها هيعجبك جدا. هوريها لكم كمان من جوه، والله شكل القطن بالظبط، عاملة زي قطعة القطن، حلوة قوي قوي. بصوا عاملة ازاي من جوه، كأنها قطعة قطن، حلوة قوي قوي وهشة وجميلة. ودي كانت وصفتنا النهاردة. لو عجبتكم الوصفة ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.